حرمة معاون دفتردار راحت لعندهم مشان تخيط فستان وما عاد حدا شافها. وشهيرة حرمته لرشدي بيك فاتت لعندهم وطلعت مع الحنتور، ومن يوميتها ما عاد بينت. ويلي فاتت على بيت عرفان بالحارة وكانت معاها وحدة تانية مثل ما عم يقول حفار القبور أبو فكري، كانوا اثنيناتهم بالدربة عند قبر حرمته لبياع المشات المقتولة. مور سيدي. نادي لي ورا فارس. أمرك سيدي.